السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم البسباس الفران. المهم اول عندي البسباس، ياك؟ جوج ديال البسباسات، عندي زيت العود، شوية ديال الفرماج، عندي كاس ديال الماء، شوية ديال المعدنوس، الملحه، ال chapelure. غنبداو على بركة الله، بسم الله. غندير زيت العود، شوية ديال زيت العود في المقله. دابا ملي شعلت على البوطه غادي ندير جا غاسله، المهم مغسول مقطع، جوج ديال البسباسات، وانتم ديروا داكشي اللي علاش قدرتوا. وغادي نبداو بسم الله. قطعته على هذا الشكل هذا، خليته غليظ شوية. يعني ديري ليه نص طيبة. غنديرو نص طيبة ومن بعد غنديرو في الفران. دابا غادي ندير الملح، بسم الله، شوية ديال الملح، وغندير البزار لان ما قلتوش لكم في الاول، ما حطيتوش، سمحوا لي. صافي، وغادي نخليه حتى يطيب شوية على خاطرو، وغادي نتلاقى معكم. الا خاصو الماء غادي نزيدو شوية ديال الماء. دابا غادي نخليه على هذا الشكل هذا، غنغطيه ونخليه. دابا بعد ما طاب على هذا الشكل هذا طفيت عليه، غادي نخليها على جنب. غادي ندوز ندير الفرماج محكوك، بسم الله، جوج، ندير كلشي، ندير المعدنوس، شي شوية ديال الملحة، شوية ديال الزيت، صافي. دابا جبت هاد ال moule اللي غادي يدخل الفران وغادي ندير له هذا الشكل هذا، فيه خليت فيه قطيره شوية ديال الماء باش يبقى عاطي ديك l'humidité تحت. بعد ما قاديته على هذا الشكل هذا غادي نبدا ندير عليه داكشي اللي خلطتي، داكشي اللي خلطت pan gratin. غادي نبدا ندير هذا الشكل على هذا الشكل هذا، وغتدخليه الفران، وغادي ندخلو للفران وخليكم معنا. كيجي زوين بزاف. غادي ندخلو 20 دقيقة. المهم انا درت غير شوية، غير على الشكل باش تشوفوا حتى نتوما. دخلو. وها البسباس ديالي بعد ما خرجته من الفران كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي يا سلام، الريحة ديالو كتشهي، كيجي شوفوا كيفاش كيجي طايب مقرمش، كيجي زوين. كنتمنىكم تجربوه وبالصحه والراحة. بسلامه عليكم.